بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا وبالوالدين إحسانا وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما
واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما رب ارحمهما وقل رب ارحمهما كما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة صدق الله العلي العظيم.